السلام عليكم ورحمة الله. إذا كما تشوفوا هذا يقولوا له فواز عماد، هذا المصري الجاهل اللي راهو في المغرب، راهو يحرض على الجزائريين وراهو يسب في الجزائر، عنده 20 سنة ويسب. هذا الجاهل باك شا داروا له؟ هذا الحرباء راح لفرنسا، كان في مرسيليا في زيارة، والجزائريين تعداو عليه ضربوه طاولوه هراوة. من هذيك النهار هو راهو، من ذاك النهار هو حاقد على الجزائر وحاقد على كل جزائري، ويهاجم الجزائر لمصلحة المخزن للمغرب. إذن هذا الجزائريين تعداو عليه وضربوه في مرسيليا، من هذاك النهار هو حاقد على الجزائر. هذا الحرباء اللي يقولوا له عماد فواز، واجب على السلطات المغربية ترحيله إلى مصر فورا، لأنه لا صحفي ولا محزنون. والسلام عليكم ورحمة الله.